ولا تدخلنا مع السفير والعائلة نتاعو، وطلع سي الله يذكره بالخير سي كمال بن عمر اللي était le trésorier تاع واحد، ومشاو عملنا pression، il n'a pas voulu باش يجي. وبعدش التوانسة يحبوا يعلقوا لي 94 وعلقوها لي حتى تو بعد قداش من سنه. كلمة على يوسف الزواوي 94. لحمتك حلوة سي يوسف. 94 يا شنو 80، راني مش انا برك contre 94. انا ماتش وفوزي ماتش، صار فوزي لا وانا ايه، تي فوزي كان رابح وخرجت انا، وانا كي خسرت الكورة coup franc à peu près من 40 متر ولا 35 متر. كوليبالي وقتها. وتقول صار انت ما تعترفش بيا وقت اللي لعبت ضد هولندا، ما تعترفش بيا وقت اللي لعبت ضد المانيا، هكا لا مش يوسف الزواوي. ضد فرنسا، ضد البرتغال. لا لكن بعد. اي نعم. لا. بعد. 2001. جي ما تستعرف. لا، بيا. nul. جيت nul أي. nul. واحد فرنسا واحد. و nul البرتغال. جي ديما توا حتى فما راهو génération مازالت ما تولدتش، راهو مازال ما تولدوش، يخرجوا تو يوسف الزواوي 94. تحس ما روحك تولدتش مظلوم انت. سي يوسف، تحس روحك مظلوم. شنو مظلوم؟ فوق ما تصور. انا ولد الكرة القدم التونسية ونقعد حتى لين يوفى عمري. C'est toujours l'entraîneur qui paye. انا je suis toujours un Tunisien et un sportif وكوارجي ونعتز وديما ندافع على كرة القدم التونسية، وقالوا ما قالوا، والتوا يقولوا في كلام، والتوا يقولوا في كلام. خالد. لكن انا ما منهج نتبدلش. الحملة هذه لمس شخص يوسف الى الغدوه الزواوي. الحمله. خالد. الى أو الغدوه جبت سيدة. الحمله، الى الغدوه الحمله. ثم وانت شكون عشتها. وراها؟ ها؟ ثم شكون وراها؟ وانا ما نعرف شكون وراها وشنو هو المصلحه، لكن انا موجود ونقعد موجود وقعدت موجود وانا في l'équipe، لا مش في l'équipe. رغم انف النباره. لا ما نقولش، لا لا، استغفر الله، ما نقولش كلام هذا، ما نقولش كلام هذا. انا في ال football و comme entraîneur اللي يقولوا مش entraîneur، انا depuis 79 j'ai existé، j'existe، j'existerai حتى لين نقول انا ما عادش نجم. وبالنسبة لي انا غدوه جيني نتريني نمشي نريني، اما في l'ambiance هذايا ما رينيش.